Every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire. في فيديو جديد باش نعملوا فيديو مقلب باش نقلدوا معتز VIP، باش نمقلب البنت معناها، ومعناها باش نعملوا برشا جو وبرشا ضحك، باش نعملوها الفازة الواحد صاحبنا معناها ما نعرفوهوش معناها، نعرفوه نحنا معناها انتم ما تعرفوهوش معناها، يعني فهمتوا معناها. نبدو معناها في الفيديو جاك باش نقلدوا كيف ما هو بالضبط. يلا خليك مع الفيديو. كويس. شنو شكون هذا ياسين؟ ايه يا شكونك انت بزهرة؟ مش انت البارح اللي جيت قاعد تسباي قدام الناس قدام اصحابي؟ شنو يا عزيزي؟ هذا الساقط، هذا هو نفسه اللي هو زي البارح وقاعد يسباي قدام الناس. نعرف رسم نتي جاي تلعب معايا. شو راجل ايه؟ تدخل راجل بزهرة فيه رجل من راجل حسب فيا قدام الناس قول في كلام الزايد قدام اصحابي. اي فرحانة بروحك معناها تسب بنات الرجال برسمي تو يا سي. اي normal normal. باهي يا سيدي هذا راح اسمعني يا تو انت تحكي بالرسمي يعني تعاير فيها، تعرف ايش هذيك شكون؟ حياة وحياة راس بابا اقسم بربي إلا ما ندعي عليك ونصلي والله. هاي والله لا تجاه راجل يا سي، ما كنتش تصورك هكا. روحك بجاه ربي. يتكلم يا سي. هو عامل اللي تحبوا عليا. وعلى تعاير فيه باش نعمل قدام اصحابي بزعتي فرحانة انا تربحك ان شاء الله. اي ابعثوا له قولي c'est bon c'est bon فضلك. نقول لحظة نقول ايه خلينا نجيب. ايه خويا بالله خلينا نتكلم، بالله خلينا نتكلم. نتكلم عبد سلموا علي يعني نعرفها والله ربي نعرف كنتوا باش تعملوا لي. هاي حبينا نعرقوا لك شوي. عارفها من الاول والله. كي عارفها من الاول وعليه ما خرجت زفرت. وهكذا اللي بديت كملنا في الفيديو جديد، نتقابلوا في الحلقة الثانية مع مقلب روما. حسينا عجبني.